تفضل خويا. حبيبي، وهاي سويتش السيارة. خويا. الله يحفظك، ان شاء الله تشوف خيرها ويكفيك شرها ان شاء الله. الله يخليك، ما قصرت اخويا، والله ما قصرت. الله يخليك، والله هاي السيارة كلش كانت مريحتني، والله فد سيارة لوز، بس بعد شو اسوي، انا جاي امر بضائقه ماليه وقلت ابيعها يعني. زين خويا، سؤال. هي سيارة أكيد مريحة وما بيها عطلات. والله سيارة يعني بحياتي ما وديتها المصلح، والله أصلا حتى صناعية ما اندلها، كلش ما ولا تصرف بنزين، البنزين غير، تشمه شم، والله، والتبريد موسكو، والتدفئة البصرة، سيارة عجيبة والله، سيارة عجيبة، مستعز بيها كلش، يعني تشوفها ولا عبالك يعني عبر عليها 20 سنة، موديلها معقولة عبر عليها 20 سنة. الله يبشرك. والله بعز روحي كانت، بس بعد شو اسوي؟ ضائقة مالية قلت ابيعها. الله يبشرك بالخير خويا، الله يبشرك بالخير. ان شاء الله. مشكور خويا، رحم الله والديك، ما قصرت. نعم، فلوس محتاجينها. الله يخليك. لا لا حبيبي، تسلم تسلم، الله يخليك. الله يسلمك حبيبي. يلا مشكورين حبيبي. سلمك ربي حبيبي، انت اخذت العزيزة والله، اخذت واحد من اولادي اخذته. اخ بعتك. بعت العزيزة الغالية. ولكم بعتها. شنو؟ هذول هم هالواد اشترى سيارة. لا ترد، لا ترد. ليش؟ ما اقول ادق فيهم الناقص شوية بعد بالمنطقة. سيارتك وش تسويها؟ الله، شو اسوي هسه ما ارد؟ لا ترد، ابد لا ترد. اقول لك انت غسلتها؟ غسلتها 18 مرة، امس صرت اوديها الحلاقة. يا رب. لا ترد لحد ما تخلص. الحمد لله. سكت. الحمد لله. يابا اخواننا دهجموا. هذا بالسيارة خاف رجع. اطلع اطلع اطلع. ايش اقول له؟ ايش اقول له؟ قل له انا المؤجر الجديد. هسه يقول شو بسرعة سكنه ونمل. اطلع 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 اطلع. مرحبا. ها حبيبي، ها. طوبتنا وقعت على بيتكم. عاد خذها، خذها الطوبة، خذها. يا عمي الطوبة. الطوبة. يابا هبطني على بالي هذا بالسيارة رجع عليه. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. يابا الحمد لله، ارتاح ارتاح ارتاح. لا ما ارتاح، اريد ارقص يابا، دهجموا. هذا ما بالسيارة ذيك، ما لا ترد، لا ترد. ما ارد ما ارد ما ارد، انا ميت انا اصلا. لحد ما تخلص الدقة لا ترد. يا ربي شو اسوي هذا شلون بالله؟ لا ترد، غلس غلس، لا ترد لا ترد، غلس. الله يخليك كافي، الله يخليك كافي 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 كلبت. ها كافي كافي. ها الحمد لله. بس والله نشفوا ريقي، بس بعدني اريد ارقص، دهجم يابا. ما بيها مجال. شو اقول له؟ اطلع اطلع، قول له انا المؤجر جديد. واذا سامع صوت الفرقة؟ قل له عمي قلبناها فاتح راس، اطلع قل له. خايف جايبين سلاح شي؟ الله يخليك، لا هم راح ابعد. يابا اسفين على الازعاج، بس ضربتنا هم وطلعت على بيتكم. معود خذها خذها خذها. اخذها؟ خذها. يابا في مال الله. هذا هم بالطوبه. هم بالطوبه؟ ايه. ها سوى بي اسهال هذا كل شوية، قل له خليه يلعب بالحديقة مالتنا ويفضها. الواحد يريد يرقص وهو كل شوية جاي. يابا هجموا. دق الباب. هذا هم بالطوبه؟ بالطوبه بالطوبه. لا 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 شقها، وخر وخر وخر. كل شوية ارقص وهذا ادري مو واحد فرحان يريد يرقص. اخوي خير خو ماكو شيء. شنو بيه؟ اخذ سيارتك المرض. شو بيه؟ حبيبي سيارتك شو ما بيه؟ الله يخليك. سيارتك مرض. حلو. جايب لك فرقه ان خلصت من عندها. لا اخوي، هذول خوالي جاييني على موجة مريض. اخوان تعالوا دقوا لين خلصت من المرض.